كل طابوقة تنشال من المنطقة وياها شهيد. خل تسمع الدولة. وودي أني أشكر بشكل خاص وشخصي سعادة محافظ البصرة على وعوده لدى اليوم بإنهاء موضوع منازل أم قصر. فسعادته ما قصر والله يسلمه، وعد بأن البيوت على حدودنا ستزال قريبا، والمشروع سيتم استلامه بالكامل في الأيام القليلة القادمة. كل طابوقة تنشال من المنطقة وياها شهيد. خل تسمع الدولة بكامل أذانها، وخلي يسمع الشعب العراقي. كل طابوقة تنشال وياها شخص ينشال، إن كان مع الدولة أو إن كان مع الكويت أو إن كان مع أي جهة، وإحنا مجهزين ترى، جاهزين لهاي الأمر. وهذول أهل البيوت رافضين رفض قاطع هذا الأمر. هاي تبقى فتنة للأجيال. خل يسمع الشعب الكويتي، خل تسمع كل الحكومات، هاي فتنة تبقى للأجيال، لأن هاي مو حدود الكويت، حدود الكويت المطلع.